الفيديو بعنوان سبانخ الحلقة الثانية من خلق الله. هي وجو. قال ابو جلال صالح من اخر مره اتكلمنا عن وجود الاله وانا دماغي عماله تتفسح صديقي صالح يقاضي المصالح، واخد لي بالك؟ عمال افكر واتساءل. لحد هلا الفكرة كتير حلوة انه هو قناته هي تكون متسلسلة بالافكار، انه هدول الشخصيات عم بيحكوا عن حدث تبع الحلقة اللي قبلها، اذا بيضل عم يستمر بهي الطريقة بيعمل سلسلة حلوة كتير، بقى بغض النظر عن اعتراضاتنا الفكرية معه، لكن بيعمل فكرة حلوة. واقول ماشي، هو كل موجود لازم ليه موجد. طب امال ربنا بقى يعني ليه موجد ولا ايه؟ من خلق الله؟ وقال له احنا ما قلناش كل موجود له موجد، احنا قلنا كل مسبب، او لو عاوز عباره ادق كل حادث يعني موجود بعد عدم ليه مسبب، يعني محدث موجد نقله من العدم الى الوجود. هل الاله موجود بعد عدم؟ بس بصراحه to be honest with you انا مش عارف هل الاله كان مسبوق بعدم وبعدين بقى موجود، ولا ما كانش مسبوق بعدم. الحته دي انا مش فاهمها. احنا قدامنا 3 احتمالات ملهمش رابع. الاحتمال الاول ان كان في 2 الهه او اكتر. ستوب. لما بنقول امامنا 3 احتمالات ولا احتمالين ولا احتمال، شو ما كانت انت مقولة امامنا احتمالات لا كذا لها، انت عم تحكي بالضرورة يجب ان يكون على شيء استقرائي، بمعنى شيء يمكن رصده، يمكن تجربته، مر علينا كبشر. لما عم نتكلم على آلهة صديقي او وجود كون او بناء كون، نحن عم نتكلم ما وراء الكون. ما في شيء اسمه امامنا ما وراء الكون الخيارات كذا وكذا، ما في، هذا شيء مو موجود. اي شيء عم نتكلم عنه ما وراء الكون هو بالهواء، اي حدا بيقدر يطلع باي فرضيه بده اياها. ليش؟ لانه ما عندنا رصد. طالما ما عندنا رصد ما فينا نقول امامنا حصرا كذا. هي فولس دايلاما تماما. ثانك يو صديقي، لكن ما بدي انتبهوا مغالطات، لان انتم دائما بتقولوا لي انت ابو المغالطات لعنكم الله، فانا ما بضايقكم، حابب اخفف لكم كلمه وقع بمغالطه ونجيب المغالطه، حابب اخفف عليكم، لكن اشرح لكم المشكله كاني قلت انها مغالطه. نو دراونج، حارسم لك رسمه، حاضر، تكرم عينك، رسمه، حاضر، هي رسمه. نحن داخل الكون اصدقائي، لو فرضنا هذا الكون تبعنا، نحن كبشر عندنا تجارب مع بعضنا بشغلات. فانا وصديقنا تو وينج شفنا سياره مستعمله، فمن المبرر انه الاخ تو وينج لي ليك عندك حلان، عندك اختياران لا ثالث لهما. اما هي السياره صاحبها اشتراها بالتقسيط ام اشتراها كاش. بقول لك انا طيب يمكن مستعيره من حدا، كلامك صحيح، امامنا 3 حلول لا رابع لهما. طيب يمكن سارقه، طيب فاين، امامك 5 حلول، بنضل نصل. ليش؟ لانه حسب التجربه تبعنا بنقدر نقول نصل اخر شيء انا وينج لا فعلا مثلا 3 أو 6 حلول لا سابع لهما. ليش؟ لانه عندنا تجربه، عندنا رصد، بنعرف البشر شو بيعملوا بالسيارات. نفس الشيء باي مثال تاني داخل الكون. تعال نحكي خارج الكون، شو عندنا رصد لخارج الكون؟ شلون عرفت شو في خارج الكون؟ يعني شلون بدي يطلع انا وتو وينج اللي كنا هلا عم نحكي على السياره اللي لها امثله معينه لا كذا لهما، شلون بدنا نحكي على شيء خارج الكون اللي هو يفترض خارج التجربه كل الحياتيه تبعنا، ونقول يجب ان يكون الحنكلوش بالفنكلوش؟ لا، ما فينا نقول ثالثه اصلا، ما في كلمه ثلاثه خارج الكون، ثلاثه هي من عندنا من داخل الكون. لا زميضعه لهما، حتى لهما ما فينا نقول شيء. اختصار لكم، ما فينا نقول شيء خارج الكون، ما بنعرف شو عم يصير. فالاخ بدالنا الحلقه بشو؟ بقى وراء الكون الامور 3 لا رابع لهما. اكمل. 3 احتمالات ملهمش رابع. الاحتمال الاول ان كان في 2 الهه او اكتر، كل واحد فيهم خلق التاني. الاحتمال الثاني ان في اله خلق الكون، وفي اله خلق الاله اللي خلق الكون، وفي اله خلق اللي خلقه، وفي اله خلق اللي خلق اللي خلقه، وهكذا الى ما لا نهايه. الاحتمال الثالث ان الاله اللي خلق الكون لم يسبق بعدم، يعني ما كانش معدوم وبعدين احتاج حد ينقله من العدم الى الوجود، بل هو طول الوقت كان موجود، واجب الوجود. اما الاحتمال الاول فيلزم عليه الدور، اما الاحتمال الثاني فيلزم عليه التسلسل، وهما باطلان، واذا بطل اللازم بطل الملزوم. اعطانا الاحتمال الاول آلهة خلقت بعضها بشكل دائري. الاحتمال الثاني في اله خلقوا اله نرجع بالتدريج لنهاية. هذا الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث هو اله موجود كده باختصار، ما في شيء قبله ولا شيء، ما في شيء، اله اتى من نفسه بنفسه لنفسه من دون شيء. الحقيقه اتفق معه، لانه مره ثانيه مثل ما حكينا من شوي زخاء، بس نطلع برات الكون بتصير بقى القصه بالبلح، احكي اللي بدك اياه اي شيء. انا حضيف لك احتمال ايضا، في عندنا اله خلقوا اله وتوقف عند هي اللي انت عم تقول عليها، حضيف لك هذا الاحتمال. وفينا هذا كمان، شوف شو عندك كمان احتمال، فيني اضيف لك اله خلقوا جماعه من الالهه اللي هن بيخلقوا بعض، مثل ما انت كمان قلت هون مثال، هذا الشكل الدائري، واحد بيناتهم بالنهايه وقف خلق اله كمان، هذا موجود. ناهينا عن انه في احتمالات ما في داعي يكون فيها الهه، في احتمالات يكون فيها كيانات غير الاله، نحن ما بنعرف شو هو. في احتمالات انه القوانين الطبيعيه نفسها اللي نحن عندنا استمدت من مكان يبدو انه عنده قوانين مختلفه، كمان ما بدك الهه، هي ما لها الهه، ما بنعرف بكل بساطه. وي دونت كنو اصدقائي، كنو وي دونت. احتمال رابع لايف سيميليشن، كمان هي فينا نضيفها على قائمه الاحتمالات. السيميليشن خلينا نرسمها هيك، سيميليشن 1 0 1 0 كمان كل شو ما بدكم اصدقائي، شو ما بيخطر معكم، اي حدا عنده شغله بس احكوا لي انا بضيف لكم اياها على الرسمه. ومن المبرر اضافتها مثل اضافه اي نوع من انواع الالهه الاخرى. احتمال جيرزايا الاله تبعي هذا ابو الجاي، احتمال جيرزايا كمان الهي موجود، هذا انا بحبه. طالما عم نحكي فرضيات عقليه انا
معك زي العسل. لكن على ما يبدو الاخ ده ينتقل من فرضيات عقليه. هو انا كلامه ليش حابه لحد هلا، اللي هو قد يكون رائعه بالايمانيات اصدقائي. طالما بنحكي ايمانيات قد يكون ما في احلى منها. مصائب بتبلش لما نقول 100% متاكد بناء على الايمان، بناء على عدم وجود دليل انا متاكد 100%. هون مصائب بتبلش، لكن لحد هلا الاخ ما فات فيها هي المصيبه والحمد لله. عاوزك ايه تشعبول لي الموضوع شويه، بسطها لي كده واحده واحده، خدني على الهادي. صالح قال له طيب الى السجل المدني لتخليص بعض الاوراق. عشان اختم لكم لازم توقيع استاذ عصام في الدور اللي تحتينا. يا كريم يا رب. عشان اوقع لكم لازم ختم مدام عفاف في الدور اللي فوقينا. يعني توقيع استاذ عصام محتاج ختم مدام عفاف عشان يبقى موجود، ختم مدام عفاف محتاج توقيع استاذ عصام عشان يبقى موجود. كل واحد فيهم متوقف في وجوده على التاني، فالنتيجه ببساطه ان مفيش ولا ختم ولا توقيع. فاكر لما قلنا ان الاحتمال الاول ان في 2 آلهة كل اله فيهم محتاج التاني عشان يخلقه؟ اله رقم 1 مش موجود لانه مستني اله رقم 2 يوجده. طب فين اله رقم 2؟ مش موجود برضه. ليه؟ لانه مستني اله رقم 1 يوجده. دايره مغلقه ينتج عنها ان ولا 1 ولا 2 هيكونوا موجودين. عرفت ليه قلت لك باطل؟ كلامه صحيح انه هذا الدوران لا يعمل، لكن اصدقائي انتم انتبهتوا وين رصد هو انه الدوران لا يعمل؟ هل حدا انتبه يا ترى على انا ما مصدق انه مو منتبهين على هي المشكله اخوتنا المؤمنين. صديقي انت داخل هذا الكون، رصدت عند المدام عفاف انت دخلت هون مثل ما كنا عم نحكي على السياره من شوي. نحن داخل هذا الكون بقانون استقرائي، بمعنى انه ملزم حصرا بالاشياء بنرصدها. بقانون استقرائي رصدت انه لا يمكن ان يعمل دوران. فانت عم تقول بما انه المدام عفاف مش قادره تعطينا الختم داخل الكون، اذا خارج الكون هذا التدوير اللي حكينا عنه لا يعمل. هي القفزه اللي انا حابب افهم شلون اشتغلت. يعني انا مالي مع الدوران اللانهائي، انا فكرتي بس كيف وصلت لهذا الاستنتاج خارج الكون من قانون داخل الكون. فانا معضلتي معك مو هي الآلهة صديقي، الفكره نفسها كيف طبقتها، هي معضلتي معك. مثل نعطي مثال ابسط، لو افترضنا نحن داخل العائله تبعنا هي الكون والمكتب العمل تبعنا هو خارج الكون، لو افترضنا فانا بداخل العائله تبعي اخي الصغير او خلينا نقول امي كل يوم الصبح بتعمل لي فطور. فهل من المنطقي انه نحن نطلع من البيت نروح على المكتب ونفترض لو بل نلزم المديره تبعنا انه ايضا تصير تعملنا فطور يوميا بس نيجي الصبح؟ شو الحجه تبعك؟ ما انا بالبيت امي بتعمل لي فطور، ليش حضرتك انت مو حابه تعملي لي فطور؟ وحتى هذا المثال ما مو ظابط اصدقائي. بتعرفوا ليش؟ لانه هذا اثنين هن داخل الكون عمليا. لكن عم بحاول اقرب انا قدر المستطاع، لكن حتى هذا لا يمكن عمله، لانه انا ما فيني اعطيكم عن مثال لشيء خارج الكون لانه ما حدا من بيناتنا عنده رصد لما هو خارج الكون. فهذا اقرب مثال فينا نجيبه. فالاخ هذا اللي عمله هون، نحن شفنا المديره عفاف بتعمل كده ما بتشتغلش هي والمدري مين، فاذا خارج الكون الدائره لا تعمل. هي شطبنا اول واحده، اعطينا اللي بعده تفضل. نروح لاخويا في معسكر تجنيد. ما تضرب عيار كده يا زميلي في الهواء، خلينا نشوف بتعرف تضرب ولا اي. ابعد. وهي الرصاصه والجندي ليتس جو. انا يا زميلي الله الوكيل لو ضربت رصاصه الضابط بتاعي علقني على باب المعسكر، خليني في حال الله يرضى علي. يعني انت محتاج اذن الضابط عشان تعرف تضرب؟ والضابط هناك اهو. قال لهم الضابط والله يا ابني ما يتعزش، ولكن انا ما اعرفش اديله الامر ده غير لما الضابط اللي فوقي يديني امر. اذن الضابط اللي فوقي. راحوا للي فوق وقال لهم لازم اذن من اللي فوقي. راحوا للي فوق وقال لهم لازم اذن من اللي فوقي. كل ضابط فيهم قراره متوقف على حد قبله، والرصاصه مش بتتضرب. لو الرتب دي متسلسله كده الى ما لا نهايه، هل الرصاصه هتتضرب؟ ابو جلامبو قالوا لا مش هتتضرب. طيب لو لقينا الرصاصه اتضربت معناها ايه؟ معناها ان اخيرا الحمد لله وصلنا للضابط الكبير اللي مش محتاج اذن ضابط فوق. فاكر لما قلنا احتمال ان في اله خلق الكون وفي اله خلق وفي اله خلق اللي خلق وفي اله خلق اللي خلق اللي خلق وهكذا الى ما لا نهايه؟ تسلسل العلل كده الى ما لا نهايه هينتج عنه ان مفيش رصاصه هتتضرب، مفيش كون هيتخلق. خلينا نطبق الكلام نفسه، ما في داعي نلف وندور كثير عليه. من اين اتت هذه القاعده اصدقائي واين تطبق؟ هذا لازم نساله نحن، من اين اتت واين تطبق؟ لانه للتوضيح اللي بيقول لك هذا الشيء الذي رصدناه داخل الواقع يجب تطبيقه خارج الواقع، دغري بتقول له اعطيني كيف رصدت خارج الواقع. ما هذا الكل بدك اياه. ما في داعي تفوت معه بحوار ديني وقال الله في سوره الاعراف ان ما في داعي تفوت معه باي شيء. طب اول ما بيقول لك الكلام اللي هلا سمعته بتقول له ممتاز انا معك زي العسل، بس حته صغيره، بس صغيره. شلون رصدت ما وراء الكون وقلت انه فعلا اللي شفناه داخل الكون اشتغل برا؟ بس اعطيني هاي. تلاقي بتختفي معك الانيميشنز والكوميدي وهذا كله بتختفي وبتصير، والاحساس بالثقه والاحساس بالمعرفه، ومن دون ما تطعن باديان ومن دون ما تجيب له احاديث صحيحه، من دون شيء. اعطيني كيف انطبقت ما وراء الكون، شو الرصد تبعك. ذاتس اكمل عزيزي. معنى ان الرصاصه اتضربت ايه؟ ان في قائد اعلى للمعسكر مش محتاج اوامر من حد، مش متوقف على سبب عشان يضرب الرصاصه. فكذلك معنى ان الكون موجود زي ما احنا شايفين حوالينا كده ان في خالق غير مخلوق.
مش محتاج حد يخلقه. دليل على ان في سبب اعلى هو الاله الخالق سبحانه وتعالى. ده احنا قلناه في الحلقه اللي فاتت. كلامك غلط صديقي. من هي الامثله اللي شطبنا اول واحد انك انت ما حبيته، شطبنا التسلسل انك ما حبيته، واخذنا صح ربحنا مع شو اللي انت حبيته اللي هو خالق من دون شيء ما قبله، يجب ان يكون موجود لان الكون موجود. شو شلون كلامك غلط طلع؟ هدول كلهم فرضيات حائمه بالهواء، انت قلت هذه الوحيده التي تعمل بشكل غير مبرر، لكن لا ضير. لما بتقول يجب ان يكون خالق واحد هو عنده وقفت الامور او هو الاول والاخير، ليش ما يكون في خالقين قبله؟ بمعنى خليني اشطب لك هي، فانت بتقول لي لا يا قصي ما تقدرش، ما انت هلا فتت بالتسلسل يا قصي، مالك يا اخي ليش عم تضيع لي وقت حكينا؟ قال لك نو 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 هولد اون، ما فتنا بالتسلسل، خالق له خالق قبله، لا عم بقول لك تسلسل، هولد اون صديقي ليس تسلسل، هذا الخالق هون. بعدين حطينا الخط اللي حضرتك انت عاجبك وبتحبه، شو رايك؟ شو بصير ساعتها؟ الكلام اللي هلا قاله الاخ من شوي، قال لك ما لازم يكون في خالق قبل الخالق لانه بنوصل لتدريج، طلع كلامه غلط، ما في داعي يوصل لتدريج، حط خالق واحد فقط، فيك تحط قد ما بدك طالما حطيت هذا الخط نصل للنتيجه تبعك. بمعنى ان كان هذا هو الله عز وجل حسب كلامك من المبرر افتراض ان كان قبله جيريزايا فاز ومل قبل عز وجل. هذا اللي يفهم من كلامك صديقي، لا يوجد مانع عقلي حسب منطقك نفسه. انا لا شرحت لك مغالطاتك ولا جبت لك ولا عملت لك شيء، عم استعمل منطقك نفسه ضدك. فمعنى ان لقينا هذا الكون موجود ان العقل يوجب ويقطع ويجزم بان في خالق لهذا الكون، واجب الوجود. وجوده مش خيار كده ولا اوبشن ولا ممكن يبقى موجود او لا، وجوده واجب عقلا، لم يسبق بعدم ولا. كلامك غلط، شرحنا لك هون ليش كلامك غلط، يمكن يكون هالك آلهة قبله واقفين، زائد افتراضك انه اسمه خالق واسمه اله واسمه الله كمان غلط. حكينا لك ممكن يكون محاكاة، ممكن يكون جرزايا، هذا الشيء ما له اله، هذه كلمة من عندي، ممكن يكون قوانين طبيعية نحن لا نستوعبها لا نفهمها، قوانين طبيعية بتمشي بشكل طبيعي ما لها بحاجة لشيء. طالما نحن خارج الكون الموضوع بالبلح، احكي اللي بدك اياه، انا فيني افترض شو ما بدي وانت فيك تفترض شو ما بدك، لكن لما بتعطي اسماء معينة هو اله حكيم عليم بدك تعطيني دليل صرت صديقي، ما فيك تفترض هي الافتراضات كلها من دون دليل. دليل شو هو؟ نحن بداخل الكون رصدنا شيء معين طبقناه بشكل غير مبرر خارج الكون، وعطيك بقى رسالة ورسل واحاديث وقيل عن قال وصحابة، يلا خد كله بتاع كله. الحلقة الجاية هنتكلم عن الصفات العقلية للإله، وهل ينفع يكون في أكتر من إله ولا لازم يكون واحد لا شريك له. اعمل شير، سبسكرايب أو متابعة. احذروا من هلا شو حتطلع النتيجه اصدقائي، حدا يحذر. يعني هلا الاخ هون ما فينا نحزن، احنا ما فينا نعرف شو حيصل ان كان لا شريك له ولا متعددين. ليش؟ لانه الاخ واضح انه هو بيبحث حسب المعطيات بيصل للنتيجه الموجوده بغض النظر عن تحيزات فكريه، فمو مهم ابدا شو هي تحيزات فكريه، هو ما عنده فكره مسبقه. الاخ بيرصد الواقع على اساسه بيقول لك النتيجه كذا، فحدا بيقدر يجاوب شو حتكون الحلقه القادمه اصدقائي؟ حدا مستوعب شو هي ما بصراحه لا اعلم شو حتطلع نتيجه الحلقه القادمه. طبعا ادعمنا على باتريون وقشطة عليك. شكرا شكرا شكرا، سلام عليكم. يعطيك العافية صديقي، ادعموه على الباتريون إذا حبيته ولقيته كلامه مقنع. بتمنى صديقي الرسمة الواضحة تبعي رسمت لك إياها توضح لك ليش أنا أعترض معك بهذا الكلام وليش أنت كلامك غير مبرر وغير عقلي. كل مرة أنت بتقول نحن بالعقل وصلنا، أنت داخل الكون وصل، أنا بتفق معك، بالعقل وصلنا أنه يجب أن يكون هناك إله داخل الكون، لأنه تجربة العقل داخل الكون، فإذا إله هو داخل الكون. أنا معك بهذا الشيء، لكن شو صفينا بإله مخلوق صديقي، بده خالق. ما فيكم تطلعوا من هاي المعضلة لحتى أنت بكل بساطة تثبت بدليل قاطع أنك رصدت ما وراء الكون وجبت لنا النتائج هي نحن شفناها. هذا الشيء ما حدا بيقدر يعمله، يا ريت حدا بيقدر يعمله كان حللنا المشكله وخلصنا من هذا الصراع اللعين، كنا خلصنا، لكن ما حدا بيقدر يعمله. لكن المثير للاهتمام اصدقائي اللي هو أليس غريبا انه ايمانك وثقتك بالدين ومعرفتك بوجود الله كلها مبنيه على النصوص على ما هو دينك، لكن اللحظه اللي بنقول ما هو الدليل على وجود الهك بنتحول لحجج ربوبيه؟ هذا كلام اللي حكيناه كله اليوم اللي الاخ وصل فيه لاله اسلامي. وين القران والسنه وين منه؟ ما فيه شيء هذا من الشريعه، هذا كله كلام ربوبي، باحسن احواله بوصلك لاله ربوبي. نحن ديننا قوي وكامل ولا يمكن سوء فهم ولا كذا، لكن شو الدليل على وجود الهك؟ حجه ربوبيه دليل على وجود الهي. طيب اذا استعملنا حجه ربوبيه على وجود الهك، شو النتيجه تبعها لازم تكون؟ شلون وصلت ان هي حصل من الله اذا هي حجه ربوبيه؟ انا هلا اذا اتفقت معك بالكلام كله اللي انحكى بهذا الفيديو، شو بنوصل نحن؟ بنوصل لا ما فينا نقول كلمه اله، ايضا اله عليها تبعات لغويه، فينا نقول محرك اول او كيان. خلينا نوصل لكلمه كيان ما وراء الكون اوجد الكون، هذا احسن شيء فينا نقوله.
حتى اذا جاهلنا كل الاخطاء حكيت لك اياها اليوم ووصلنا لكيان ما فينا نعرف شو هو هذا الكيان. لهيك صديقي انت هذا الفيديو هلا بنسكره من عندك وبنطلع لعند اخ مبشر مسيحي بيعملنا الفيديو تبعك نفسه، بيجيبنا 3 هدول الشغلات التي لا تمكن ان تحصل وحصرا بيحسب خيارات ب3 لا ثانيه. هلا نحن خيارات اصدقائي ما وراء الكون نحصرهم حصرا ب3 معروف كلياتنا رصدنا ما وراء الكون وشفنا انه الاشياء هي خيارات 3 فقط. بنجيب اخ مبشر مسيحي بيشطب لك هدول 3 وبيوصل لك ليسوع المسيح ربنا والروح القدس. اتضح اي حدا بده يامن باي اله بيقدر يستعمل الحجه تبعك. بعدين شو بيعملوا اصدقائي كلياتهم؟ شو هي؟ قفزه ايمانيه. تعال نستعمل حجه ربوبيه. وصلنا كلياتنا متفقين كله تمام. الان نقفز قفزه ايمانيه غير مبرره. نحن نسميه جيرزايا، نحن نسميه براما، نحن نسميه الله، نحن كل واحد يسميه شيء، كل واحد بيعطيه اسم. قفزه ايمانيه مبنيه على تحيزات فكريه اللي هي بالاساس تلقين من الصغر وهي الاشياء، لانه كل واحد بيوصل من بعد هذا الاله الربوبي بيصل لاله الجغرافيا تبع اصدقائي والعائله اللي ربيان عليها كلياتهم. والخاتمه اللي بتخيب الامل انه حتى ولو اخذنا بهذا الكلام هذا لا يسمى دليل على وجود الله. اللي سمعناه اليوم اصدقائي هذا اسمه حجه وليس دليل. شلون فيكم تميزوا فيها على المستوى العملي؟ لو افترضنا انا قلت لكم هلا قاعد انا مع صديق عندي بالبيت اسمه خالد، فحدا بيقول لي نادي له لخالد خلينا نسلم عليه نتاكد من وجوده، فانا بقول لك هولد خليني اقول لك مو البشر احيانا بتعرفوا على بعض؟ نعم. مو احيانا البشر بيصير عندهم صداقات؟ نعم. مو في ناس اهاليهم بسموهم خالد؟ نعم. اصبح صديقي خالد موجود معي بالبيت ليش عم تعطيني حجه على وجوده لخالد؟ ليش ما تنادي له لخالد يجي؟ ليش ما عندنا دليل على وجوده لخالد؟ لا، فينا اعطيك حجه على وجوده لخالد، واذا بترفضها لحجه انت بتكون انسان مجنون. صديقي باحسن احوالي فينا نقول اوكي يمكن قصي عنده صديق اسمه خالد. اليوم هذا اللي حكيت لكم اياه عن خالد، اي حدا صدق بشكل مطلق انه فعلا قصي بالبيت معه ساكن واحد اسمه خالد، انت انسان سهب التلاعب بافكارك، لاني انا قدمت لك حجه على وجود خالد صديقي، ما اعطيتك دليل. وكل الناس اللي قالت اوكي انا مالي مقتنع بوجود خالد لكن يصطفل يمكن قد يكون مبرر، انت انسان صعب التلاعب بافكارك، انت عم تمشي بتفكير نقدي، ما صدقت انت بوجود خالد لانه حجه فقط. خالد بشر اصدقائي. ايش يعني بشر؟ يعني نحن عنا امثله للبشر، عنا تجربه مع بشر، عنا ادله على على وجود بشر، وما زالت الحجه غير كافيه لاثبات وجوده لخالد. بمعنى انه تخيلوا انا امحي انسوا خالد الكون، هاي الحجه انا عم استعملها لاثبات وجود جيرزايا. شو هو جيرزايا؟ مشغله ما عنا تجربه معها. هل هي داخل الكوكب؟ ما بنعرف. هل عنا امثله عن جيرزايات ثانيه؟ ما عنا. هيك شغله اسمها جيرزايا الاعلى ما وراء الكون. والحجه نفسها التي لم تكن كافيه لاثبات وجود انسان مثله يجب ان تكون كافيه لاثبات جيرزايا. هذا اللي هن بيعملوه مع الالهه تبعهم او الهه ثانيه، كل واحد بيامن بالدين اللي بده اياه. ليك دائما نقول ما في شيء اسمه دليل على وجود الهه، في اشياء اسمها حجج على وجود الهه. تماما مثل خالد، ما حدا بيقدر يثبت لك وجوده لخالد، كله عنده حجج. فشو الفرق بين الحجه والدليل اصدقائي؟ الدليل هو ما يتماشى مع الواقع، ورفضه او عدم تقبله يعتبر اعتراض للواقع. لما انا هلا بجيب لكم يا خالد تعال سلم وشفتوه بعينكم لخالد، اللي بيقول انا ماني مصدق بوجود خالد، انت عم ترفض شيء، عم تنكر حرفيا نكرانه، والنكران للواقع، انت عم ترفض شيء شايفه بعينك. اما الحجه ما يمكن التحدث فيه عقليا لكن لا تصل لنتيجه حتميه مطلقه التصديق فيها لا يدع مجال للشك. هذا الفرق بين الحجه والدليل. الدليل شيء بيوصلنا لاشياء يمكن تصديق فيها والطعن فيها يعتبر نكران للواقع. الحجه هي الشيء اللي فينا نتناقش فيه، فينا نتحاور فيه، لكن التصديق فيه بشكل مطلق هو يعتبر خيار غير موفق، لانه من الحجه ما بتوصلنا نتيجه حتميه. الحجه دائما بتوصلنا مثل ما حكينا على خالد، قد يكون موجود خالد، انا اشك فيه لانه حسيتهم ما عم بيرجينا دليل كافي، لكن قد يكون موجود. هي الحجه. هذا الفرق بين الحجه والدليل اصدقائي، وهذا اللي مو منتبهين عليه اخوه المؤمنين، انه كل هالكلام واللف والدوران انت بس عم تلف وتدور لانك مالك قدران تجيبه لخالد صديقي. ما حد عنده دليل على وجود خالد، ما عندكم غير حجج. مما يعني اذا انت حابب تامن بوجود اله بناء على هذه الحجج انت حر، لكن على الاغلب انت عم تلعب بافكارك. احسن شيء فيك تعمله اذا حابب تكون انسان عقلاني ومحايد والصعب التلاعب فيك تقول بناء على هذه الحجج قد يكون هناك اله، لكني انا بانتظار الدليل.